هل يحتاج الأطفال حقا إلى أدوية السعال والزكام عند الإصابة بنزلات البرد؟ مسألة تثار فعليا داخل مرجعيات طبية كبرى من حول العالم، وتوصيات صدرت قبل فترة من قبل بعض هذه المرجعيات بتجنب إعطاء الأطفال تحت سن معينة أدوية لمكافحة الكحة والسعال. الموضوع يطرح مجددا اليوم مع ما نقلته وكالة رويترز عن مصدر قريب من منظمة الصحة العالمية من أن المنظمة الدولية تدرس ما إذا كانت ستنصح العائلات على مستوى العالم بمراجعة استخدام شراب السعال للأطفال بشكل عام، في حين أن الأسئلة حول سلامة بعض هذه المنتجات لم يتم حلها. وقال المصدر إن خبراء منظمة الصحة العالمية يقيمون الأدلة لمعرفة ما إذا كانت هذه المنتجات ضرورية من الناحية الطبية للأطفال أم لا. يذكر أن إدارة الغذاء والدواء الأمريكية لا توصي بالأدوية التي تصرف دون وصفة طبية لأعراض السعال والبرد لدى الأطفال الذين تقل أعمارهم عن 2 عام، لأنها قد تسبب آثارا جانبية خطيرة وقد تهدد الحياة. معنا من باريس الدكتور أنطوان أشقر، استشاري الأمراض الصدرية والجهاز التنفسي. مرحبا دكتور. يعني يبدو الأمر أخطر مما كنا نتوقع على صعيد المستهلكين. نحن كعائلات لدينا أطفال ولدينا أمراض شتاء بالإضافة لكورونا يعني قد لا تغيب. ما مدى خطورة يعني هذا التسريب الأخير؟ مرحبا لك ولمشاهدينك. أولا أريد أن أذكر أن للأهل خاصة كان أطفال أو كبار السن عدم استعمال أي دواء دون وصفة طبية، عدم شراء أي دواء عبر الإنترنت لأننا لا نعرف مصدره. لا ننسى أن هناك أطباء، هناك صيادلة دورهم هو النصح وخاصة استعمال دواء ناجع. بالنسبة لأدوية السعال ليس هناك داء للسعال ناجع، لا يستعمل أي دواء للسعال إلا في حالات معينة ممكن أن يكون السعال يشكل خطرا أو يشكل ضيق تنفس، ممكن استعمال بعض الأدوية. طيب دكتور، عفوا، حذرت منه يعني أنا أحاول أن أكون مكان المشاهد العادي والرب العائلة الذي إذا ما استثنينا الشراء المباشر من الصيدليات أو عبر الإنترنت هذا موضوع مختلف. ما الذي يكتبه الأطباء للمرضى وللأطفال تحديدا وقت السعال إذا كان كما قلت لا يوجد دواء؟ هلا دواء السعال الذي تتكلم عنه والذي تكلمت عنه وزارة منظمة الصحة العالمية هو داء فقط للسيمبتومز، يعني للسعال، وليس علاج للداء المسبب للسعال. هناك السعال حسب تصنيفه، إذا كان السعال ناتج عن مرض ربو هناك أدوية مخصصة له مثل الكورتيزون إلى آخره. أما الأدوية التي حذرت منها منظمة الصحة هي أدوية كانت ملوثة ولا تتوافق مع الشروط العالمية. مثلا وجد في هذه الأدوية التي سببت أكثر من 300 حالة وفاة عند الأطفال دون 5 بالعمر إيثيلين جليكول. إيثيلين جليكول هو مادة كيميائية تستعمل في الصناعة وتستعمل للأغراض ضد الجليد. هذا يسبب حالات وفيات، يسبب ضيق تنفس ويسبب اضطرابات في القلب وكوما. إذن ما يوصف هو لتخفيف الأعراض وليس لحل مشكلة سبب هذا السعال. لكن هذا السبب في البلدان الغربية لا يوجد أي دواء مرخص من وزارة الصحة لشرائه. يعني طيب ما خطورة اجتماعي وإن كان لتخفيف الأعراض فقط ولا يحل المشكلة، لكن ما الخطورة الفعلية لهذه الأدوية؟ إذا كانت ملوثة وغير معروفة المصدر مثل ما قلت كانت هناك مواد كيميائية ممكن أن تؤدي إلى وفيات. أما بعض الأدوية التي تستعمل في الصيدليات تخفف من هذا العارض بنوع من مضادات الحساسية.
لأنه نعتقد أن السعال، أنا كطبيب أمراض نفسية تنفسية أنا أحترم السعال لأنه ردة فعل على مشكلة ما ممكن أن تؤديني أو تؤدي إلى تشخيص هذا المرض. السعال هو حالة صحية، ردة يعني فعل طبيعية لمشكلة. نعم. أشكرك. إذا كان هناك سؤال علينا نعرف ماذا سبب الأصلي لردة الفعل هذه. من باريس الدكتور أنطوان أشقر، استشاري الأمراض الصدرية والجهاز التنفسي، شكرا لوجودك معنا.